السحور بكم شغله بسيطين وبدي اورجيكم اياهم. so اول شيء انا بحب اني اثبت ال makeup بال powder من اول وجديد، لانه ما برجع احط اشياء liquid، بحط بس الاشياء ال powder. so راح استخدم هاي ال powder من NYX، كثير حلوة هاي الطريقة هيك، ونفس الشي بالطرف الثاني هيك هون، وشوي كمان من هون. okay so كمان عنا ال contour وال blusher كلهم سويت الميك اب كثير خفيف، حتى ال eye shadow شوفوا بس حاطه شوية بني. المهم راح استخدم، مستعجلة كثير لانه متاخرة كالعادة، بس رح استخدم هاي ال brush ودرجات البني اللي انا بحبها، هاي وهاي. نحط شوي بشوي هيك. ايوه، ونفس الشي بالطرف الثاني. wow، تخيل انه بنفس ال palette كمان في highlighter ودرجات ال powder وال contour. مهم هاي ال palette كتير بحبها، و يعني اذا هيك مستعجلة palette واحدة بقدر اخلص الميك اب كله تقريبا. okay مثل ما شايفين اضفت منهم. وهلا بعدهم رح استخدم هاد البلاشر من NYX كمان، درجته كتير كتير حلوة، بما انه حرفيا مو مبين شي من ال blush.